الكلبة حلوة، وكان كلبة يعني فيها أصولة، بس إنه مهمولة، بس إنه لك البراغيت حرام، أصحابها كانين حرام يعني. يعني هلا بتهتم؟ بنعتني فيها وبنحممها ومن حرام ابني يروح. okay، يعني هلا صرنا فينا نقول حطيناها بيد امين بتهتم فيها. ايه لا لا كيف هلا بعد جمعه بتعرف ايه. ايه هلا دانيال بده جرو صغير بس تخلف. ايه هي انت اساله لعمه قول له شو بدك كلب صغير؟ بدي يلا صوره هو كمان صوره. wow يلا. كلبي حلو حرام.